jol Makka yaa leen gën jol Makka yaa leen raw yaa kulla makin lil wara wa jalalati yonen wa jaa bi ayatin محكم خالة صلى الله عليه وسلم وينوي فمن شك فيه وعيف دلالة صلى الله عليه وسلم أفي الحق حق بعد عيف دلالة وينوي تحكم أذكر مدى طريق Jolly yonenti bilal, jolly yonenti bilal. Welcome to my caravan. Wa def leen ni ngir Seydina Muhammad. Boobu yeneen mosul door jigéen. Welcome to my caravan. Qurban wala zakaran. Welcome to my والكف معها هربت انصر ولا ذكرت ما خادما عابا من عيب ولم يلمين المرء على Jowli yonenti bila jowli yonenti bila la rutatun fawqa simaqayn qad samat la rutatun fawqa simaqayn qad samat wa kafuna dan tahki فأي هدى بالأمر والنهي أكمل إذا أجد الرسل آية تقدمت فأي رسول الله أدنى وأبرأ نبي حسيب الخدر بالخلق مرسل waaye ku yaakaar Seydina Muhammad dafa ne ñu màggal bàyyi Fatima ak Seynabou ak Umu Kalsum musjanati وين موي فلله منه هو أعلى وأكمل أمين الإرسال العباد مؤمل وين موي حبيب لأسرار القلوب منبأ ليلة التي قبلي ارحل طيبة لا توم سواها ارحل طيبة لا توم سواها فاز أن تحزى برؤيتك ku sopp Maam Abdul Aziz Dabakh sa loxo ca kaw nu magal ko irhal taybata la tawma siwaha faza an tahza bi ru'yatika habibi
العين وهو جناها يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي فكن عند ذنبي ولا تظلمني ولا تعذلني بجود آلي فأنت رجاء ومنك الدعاء ومنك العتاب فهب سؤالي أنت صلاتي على ذكراتي شفيع العشاق وصحب الوآل أيا زجلالي أيا زجلالي أيا زجلالي عليك اتكالي فكن عند ذنبي ولا تظلمني ولا تحصلني بسوء آلي فأنت الرجاء ومنك الدعاء ومنك العتاب فهب سؤالي وأزكى صلاتي على ذكراتي شفيع العشاق وسحب الوآل لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا صمدا لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا صمدا ما دلل الإسلام والكفر وبنشيئة لكل سماء يقول بالشاهر والباطن ما أتاه لله في كل سماء همته عن الغيوب بأصحابها والاشتغال متن وشف والرابع لبان كون المصطفى اكشبر انت بدخول صلاح لكل من خطف الدلو رأسا فالختم فوق كل رقبة مما استغاره رمى الهبا محمد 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 مثاله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يهدي مثل الله فمثله لا يرث Amin ya Rabbi.
ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ah ñu ngi ziyaare waat ñëpp nag.